تحب تنجح يا خويا، l'hygiène de vie، صلاتك والوالدين. الوالدين هما الصح، تبع راي الوالدين. les jeunes دوما نقول لهم تبعوا راي الوالدين، parce que دو تاع صاحبه وين نخرج وين ندير وهكذا وهكذا ما تديكش. الوقت اللي لحقنا ليه، الوقت اللي لحقنا ليه شغل، فهمتني؟ même تاني نقي كاين l'entourage ديالك. نقي l'entourage ديالك ودير manager تاعك باباك، باباك ديرو manager تاعك. ولا خل عليك. من الاخر، انا هاد les jeunes نقول لهم اليوم جاي طالعين الاخر، دير باباك ال manager ديالك، واحد ما يكلخك. دير باباك ال manager ديالك، باباك هذوك الدراهم اللي يديهم ال manager يديهم باباك، صح ولا لا؟ زيادة فيك. زيادة. وباباك ما حش يطمع فيك. صح. باباك jamais يطمع فيك ولا يماك طمع فيك ولا ماذا به، باباك يشوفك الفوق، فهمتني؟ صح. دير باباك ال manager ديالك، واحد من الاخر. والخدمه، الخدمه، travail travail travail، parce que بلا الخدمة ما دير والو. عليلو، في حياتك حقروك ولا jamais تحقر؟ ودي حقروني شحال. شوف، في ال football يكذب عليك، ما كاش joueur اللي ما حقروهش. بصح دوك صح، هي شغل la chance، شغل كان ماشي question حقره. donc يجي entraîneur ما تدخلوش في ال schéma tactique تاعو، malgré انت عندك les qualités، معليش، فهمتني؟ بصح لازم تاني هنا moralement تكون bien. انا نحسهم les jeunes هادو مساكن، فهمتني؟ les jeunes هادو مساكن شغل ما يخيروش والاخر شغل خلاص moralement يا خويا ما سينيتش في البيار نسيني ailleurs، عندي les qualités نسيني ailleurs، ربي ما كتبليش في البيار يكتب لي ailleurs. بصح لازم تكون هنا بصح la génération تاعنا هنايا شغل خلاص يا خويا انا بارك الله فيك، يا البيار يا ما كاش، يا مولوديا يا ما كاش. capable تاعي تروح ailleurs، تسيني ailleurs، العام الجاي يشريوك بدراهم كبار، فهمتني؟ انا هذا العام مع كوناتي. بارك الله فيك، صح ولا لا؟ كوناتي راح شوية. بارك الله فيك، يشريوك دراهم كبار، هذه هي.